صباح الخير عليكم، نهار جديد وصباح منور وصباح الغيام. صباح الغيام وصباح الرعد، ما نعاودش ليكم. مي معليش، حنايا غنستغلوا النهار ديالنا. المهم اليوم غنمشيو ان شاء الله يا ربي لالانيا. حجزنا مع وحدين كيديروا داكشي ديك الرحلات اورغانيزي، فغادي يجي الكار. كنتسناوه دابا، يلاه فطرنا خرجنا هنايا. حنا جالسين في لا ريسبسيون كنتسناو الكار حتى يجي، وغادي نشوفوا فين غيديونا. قال لك كاين بزاف ما يتشاف، كاين هذا غادي نمشيو من دابا 8:30. دابا راه 8:30، غنرجعوا حتى ل6 العشيه. ف غادي وعندنا 2 سوايع فراي، يعني 2 سوايع ديالنا غادي يحطونا في سونتر فيل ديال الانيا، وغادي ندورو تما كاين ونشوفوا شنو كاين، لكن ما يتشرى لكن ما يتقدى. وغادي وعاد غادي يرجعونا. المهم خليكم معايا، غادي نشارك معكم كل شيء، وغادي نديكم كاع البلايص اللي غنمشي ليهم هذا النهار ان شاء الله يا ربي. Germany. We are going to now to small Germany, and in all Antalya live 200,000 people from 75 countries: Denmark, Finland, Russia. We have in Antalya small Moscow, small Warsaw, Romanian. Build it. One day, maybe 5 years later. But we have too much friends from Romania. Andriana is living in Manavgat. المهم حنا غاديين دابا in Antalya. ان شاء الله يا ربي الله وصلنا على خير. Friends, we work together. غادي لأنطاليا. That's Rumenski company. كيتخلطوا لي انطاليا I have too والانيا. much friends from Romania. My المهم غنوصلوا. اول حاجه قالوا لنا اول حاجه غادي نديروا دوره is working now in Poland. بالباطو Excuse me, Romanian. في الماء. But here is وابخي عاد غنشوفوا شنو our غيديروا class عاوتاني. same المهم هما راه paradise. عندهم بروغرام Because 300 days وغادي is sunny نشارك معكم here. حاجه بحاجه ان شاء الله يا ربي. Only 50, هو 60 كيسبيكي دابا كيهضر على الانيا. Not too. And in winter is temperature at 12 o'clock or 14 o'clock 20 degrees, 20 Celsius. This is but plus, not minus. يا زندي ما حاضر. In Moscow, if the weather minus, if the weather good, if the weather, temperature minus 10 Celsius, the people in Moscow say that the weather very nice is minus 10 and the weather is nice. This is impossible for us. This is very, very cold for us. And 21 years ago was I first time in Alanya, near of Cleopatra Beach. I saw the Turkish people with jacket. This mountain towers 2,200 kilometers long. Only in Turkey 1,500 kilometers. And the mountains are here between 2,000 meters high. And snow, we can see snow only at towers, at mountain. Snow is here for children. Be happy. I hope that snow for you. Be happy. And you can see here banana gardens. You are from Europe. In Europe you have standard for everything. Do you know what is standard of Europe for banana?
بلا ما French نهضر انا هو في standard. الكافيه. 14 centimeter long and 2 centimeter big. This is Europe standard for banana. And banana of Alanya is small, smaller as Europe or Chiquita, but very, very leg. End of this excursion, we will make photo break near of one banana garden. And you can see on the way too much hotels. These hotels were built in last 20 years here. And Alanya is 140 kilometers far from airport Antalya. This is big problem for Alanya. From airport to Alanya, to center Alanya, with bus take 2 hours. If you go to direct to hotel, with transfer bus, it will take sometimes 3-4 Talyalara best. They can work 9 months, 10 months. In city, 7 or 8 months. In Alanya, 6 months. Alanya. المهم احنا وصلنا At دابا. mountain. احنا دابا في ألانيا. And after we will see Pirates Cave. And first castle ولكن مازال ما غننزل. was founded here حيت غادي نمشي by دابا قلت لك باش ناخدو pirates. داك After come اول حاجه ناخدو داك الباطو وابخي عاد اش غادي نشوفو فين غادي نمشيو ثاني مور داكشي فين غيديونا after عاود. the city life, Rome time, Byzantine time, Selçuk time. The Selçuks were first Turkish peoples in Anatolia. After Ottoman time. And in summer we can go from here to Zypern with boat. So, liebe Gäste, Sie können hier kleine Hafen sehen. Im Sommer kann man hier mit Schnellboot nach Nordzypern fahren. Aha. Fahrt dauert 4-5 Stunden. Auf der rechten Seite Symbol dieser Stadt, Rotato. Ich werde später darüber kleine Informationen geben. Wie lange bleiben wir hier? So, wir machen zuerst eine Bootsfahrt. Ja. Nach der Bootsfahrt verlassen wir hier. Das heißt, dass wir zusammen dort gehen. After boat trip, you can take very nice pictures. For us, we have trees. المهم حنا وصلنا نزلنا غادي ناخدو واحد من هادو ما عرفتش شنو هو فين هو. Ist mein Mobile bereit? Okay, dann musst du noch eine Quelle. So, das ist die Karte von Alanya, ist nur ein Fahrt. Ja.
هذا Hacı Telefon. 11 tane büyüğüm var. Bir tane de bu bebek var işte. المهم احنا تحركنا دابا Deutschland alle? Hallo liebe Gäste. Erstmal kleine Unterhaltung. Dieser Türkis. Wir landen da. Also, warme Getränke haben wir nicht, kalte Getränke, Wasser, Cola, Fanta, Bier, warme Getränke, Klos und Corona. Schicke ich den runter, Fanta, Cola, wieder. عرفتوا هادشي كيخلع البحر هايج يا ربي السلامة جدانا نركبو هنايا عرفتوا البحر هايج هايج بزاف بزاف هانتو بحال اللي رحنا في داك الافلام ديال الخلعة Du weißt es nicht. Guck diese Höhle, guck. Ich weiß gar nicht, was hier los ist. المهم إلا عشنا هي هذيك ما لقانا نتشافوا ان شاء الله الا متنا الله يسامح بالسلامة يا ربي وي. Bist du bereit? Zur Höhle? بالسلامة يا ربي يا ربي يا ربي هاد الشي بدات الخلعة كتدخلني ما نكذبش عليكم
وعروسته. احنا رجعنا واخيرا رجعنا سالمين غانمين. كنقول هاد النهار ما غاديش نرجعو، ولكن الحمد لله ها احنا رجعنا. عرفتو غير الساعه ديال المكانه ما قديتش عليها، عرفتي جاتني بدوخه المهم فين عاد نقد على ديال الغدا اللي النهار كامل ما عرفت كندير لها. ايوا خير ان شاء الله. مي ديال الغدا ماشي بحال هذا، غادي يكون باطو كبير حيتاش النهار كامل فما غاديش يكون بحال هذا. ايوا ان شاء الله. المهم على سلامتنا. deep. المهم هنا راه حنا طالعين غادي Is نتهاد 60 الجبال kilometer هادو. long. هنا كاينه الريستورون We have dam here. غيديونا تما Deep كيفاش نتغداو. And this building is for electric كاينه حدا الواد، here. حدا الواد. زوين هاد. دازني طبيعة زوينة عندهم تا هما. Gazda bile çalıştık. Gazı'ya gittik. Sorma ya. Benim abi Gazı'ya gittim. Hayır ben bir gün daha yaptım Gazı'ya. İkinci gün gitmedim filan. Abi mecbur. Yani var ya bu sene ama ladies, you can go down. Only 20 meters. We have very nice place there. حنا وصلنا طلعنا الفوق دابا ناخدو من هنايا تصاورات. كتبان المدينة من الفوق. منظر روعة الصراحة.
ديما الرؤيه من فوق كتكون زوينه. المهم هنا وصلنا، هنا فين كاين الغيستورون، غادي نهبطوا لتحت. كاين لا بيسين، صراحه الدنيا زوينه هنايا. دونك كنت كنعاون عمي يلعب مع الكروسه، ساعه جا واحد الدري يعاونو الله يجازيه بخير. صراحه كيتعاملوا زوين. ها الريستورون نوصلنا دابا. يا صراحه بلاصه كتحمق فين دايرين هاد الريستورون بين الجبال، والجليسات اللي دايرين حتى هما جليسات بلديين داكشي ديالهم. هنا غادي ندخلوا لواحد الكهف كاين نيت هنايا. يا بسم الله. اجيو معايا. اوه شي مزيون. زاش ودابا غادي نهبطو لتحت. يا بسم الله.
المهم هنايا خلصنا اورو باش دخلنا، اورو بالواحد. كنتسناو وحدين يكملوا التصاور، حابسيننا في الطريق مبغاوش يساليو. شوفوا هذاك فين تخشى، شوف Kuschtisch. Verstehst du, müssen nicht unten gehen? Kuschtisch. Ach so, geh weiter, die müssen auch frei machen. Okay, dann kommen wir hier, was wir aufrichten. Und was wir geschrieben haben. ما نقدرش ندخل هنايا، من هنا واحد شويه وصافي. شوف اميري اللي قدر يدخل. ديما وكان هو هذا الكهف اللي دخلنا له. نجلسوا دابا نرتاحوا شي شويش هنايا، ناخذوا شي تصاورات وداك الساعه نخرجوا في حالنا. حنا دابا وصلنا لهنا للسونتر فيل، خلاونا هنا عندنا جوج سوايع غادي نشوفوا شنو غادي نديروا فيهم. جينا لهذا المحل ديال ديفاكتو نشوفوا عندهم شنو كاين. ديفاكتو كاين حتى في المغرب، نشوفوا شنو عندهم ومن بعد نخرجوا نشوفوا عاوتاني نشوفوا هاد البلاصه عاوتاني اخرى كاين فيها الحوانت حتى هي. غادي نشوفوا شنو غادي نلقاو، شنو غادي نشريو وشنو ما غاديش نشريو، ومن بعد نشوفكم. حنا رجعنا الحمد لله على سلامتنا، رجعنا للاوتيل. فغادي نطلعوا دابا في حالتنا لا شومبر، ندوشو نرتاحوا شويه ونتعشاو. هاد النهار ما غنسهروش بحال البارح حيت تابعنا عاوتاني غدا نهار طويل. غادي نمشيو، رحنا حاجزين في بلاصه واحده اخرى عاوتاني باش ندخلوا للبحر. هالو. المهم كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار. شاركت معكم كل شيء الصراحه، داكشي اللي درت فين مشيت، وان شاء الله نكون خفيفه على قلوبكم وتكونوا استمتعتوا معنا شي شويش. خليتكم على خير.